السلام عليكم، معكم الشيف صلاح الباتنيري. ان شاء الله طليت عليكم مع سلطان المائده الجزائريه قلب اللوز باسهل طريقه، ناجح من اول تجربه ويجي يذوب في الفم ومعسل حتى للقلب ومن انجح الوصفات. نبداو على بركه الله. بالنسبه للشربات عندي 3 كيلات نتاع السكر وعندي 6 كيلات نتاع الماء، نحطهم في كاسرونه. انا كيت بهذا الفنجان تاع القهوه راح نكيل به باقي المقادير. من بعد نخلطوا هذه المكونات مع بعض حتى ينسجموا، ومن بعد نحطهم على النار جوست يهزوا الغليه، نحسبوا ربع ساعه نطفيو عليه النار، نضيفوا كيله نتاع المزهر وعود قرفه ونخليوه يبرد. من جهه اخرى بالنسبه للعجين تاع قلب اللوز، في بلاطو نديروا 6 كيلات نتاع السميد. انا استعملت السميد الخشين خلاص، ونزيدوا له 3 كيلات نتاع السكر كريستاليزي، السكر العادي. عندي ايضا قرصه نتاع ملح. من بعد نعاودوا نحطهم في ريسيبيون، نخلطهم جيدا حتى ينسجموا، نحطهم على جهه ونروحوا نخدموا السوائل. عندي كيله تاع مزهر، عندي ايضا كيله تاع لا مارغارين ديما نذوبوها ونخليوها تبرد ونضيفوها، وعندي ايضا كيله نتاع البن. انا استعملت لهنا ايران، نتوما استعملوا حليب البن ياورت ناتشو، زيدوا لها الماء كما تحبوا. من بعد نضيفوا هذوك السوائل على النواشف ونخلطوا لهنا 20 دقيقه حتى يذوب لنا هذاك السكر. من بعد نغطيو عليها ونخليوها لمده ساعتين ترتاح. نجيبوا بلاطو ندهنوه بلا مارغارين، نحطوا الخليط تاعنا، نحاولوا نعدلوه نسويوه لهنا. بالنسبه للمقاس تاع البلاطو 30 على 20. نعلموا الحبات تاعنا، نزينوها بالجوز، نغطيو عليها نخليوها حوالي ساعه ترتاح. فوتوها الفرن على 180 درجه، نشعلوا لها من تحت. من بعد كي نشوف حمرت على الجوام نزيدو نشعلوا لها من الفوق تاخذ لون احمر. نشربوها قلب اللوز تاعنا سخون والشربات بارده، نخليوها 4 سوايع. من بعد لنا نحيو الحبات تاعنا، والنتيجه راهي امامكم من اروع الوصفات. شهيتكم بصحه، نتلاقاو في عاد اخر. السلام عليكم.